بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الطلبة الأعزاء. معكم الأستاذ الفقار الفحام مع درس جديد إن شاء الله من دروس اللغة الإنجليزية بمادة الصف الثالث المتوسط. إن شاء الله راح نبدأ من اليونت الفايف، من يونت 5 من الوحدة الخامسة lesson 1 الدرس الأول اللي هي تعتبر مادة الفصل الثاني إن شاء الله. اليوم نتناول الدرس الأول lesson 1 اللي هو على صفحة بالكتاب الطالب للستودنت بوك على صفحة 44 مثل ما تشوفون صفحة 44. عنوان الدرس التايتل هو عنوان الدرس، التايتل نسميه هو watching the match مشاهدة المباراة. طبعا هذا الدرس يتكلم عن السبورتس، يتكلم عن الرياضات and types or kinds of sports أو أنواع الرياضة. مثل ما تشوفون watching the match مشاهدة المباراة. الاكتيفيتي الأول الموجود أو النشاط الأول الموجود بهذا الدرس هو مثل ما تشوفون look at the pictures، يطلب من عندنا look at the pictures. look at معناها انظر إلى، look at the pictures انظر إلى الصور. What sports are they used for؟ ما هي الرياضات التي تستخدم فيها؟ طبعا هنا الصور اللي عندنا يقصد بالصور ان هذين الصور، هذه الصور اللي هي من number 1 to number 10. we have 10 pictures، عندنا 10 صور. احنا راح نلقي نظرة على هذين الصور، الطالب يلقي نظرة على هذين الصور يحاول يتعرف عليهن اغلبهن، بعدين يذكر الرياضات اللي هن السبورت اللي يستخدم داخل السبورت اللي منطينا اياهن، الرياضات اللي منطينا اياهن. عندنا هذني we have 7 sports عفوا 7 رياضات مثل ما تشوفون، راح اقراهن وحاولوا تلفظوهن مثل ما انا الفظهن. بادمنتون، basketball, baseball, football, running, tennis, table tennis. راح نحاول ننطي معانيهن. البادمنتون طبعا هي كرة الريشة، الباسكتبول أكيد هي كرة السلة، البيسبول هي كرة المضرب، كرة المضرب بيسبول، الفوتبول كرة القدم أكيد، رانينج رياضة الركض، رياضة الجري، التنس أكيد، تيبل تنس هو المنضدة، احنا نسميها تنس المنضدة. طبعا يجي الطالب هذا النشاط يعتبر هو لتقوية الفوكابولاري عند الطالب، يعني إضافة لغات الفوكابولاري، عفوا إضافة مفردات للطالب اللغة الإنجليزية اللي عند الطالب. مثلا على سبيل المثال يجي الطالب نمبر فور اكزامبل نمبر 5، عندنا هذا تشوفون مضرب، اكيد هذا نستخدمه بالتيبل تنس، يحاول يسوي ماتشنج، يحاول الطالب ان يسوي ماتشنج. عندنا هنا 10 اشياء، 10 صور نستخدمها سوا، يعني ممكن تقريبا كل 3 من الرياضات راح ياخذن اكثر من صورة، ياخذن صورتين. مثلا نجي الى بيكتشر نمبر 4، نجي إلى الصورة رقم 4. هنا مثل ما تشوفون هاي أكيد راح نستخدمها بالباسكت بول. ننتقل إلى النشاط الثاني. شنو المطلوب من عندنا؟ read، طالب من عندنا read قراءة. read what Sarah says. read what Sarah says then talk about yourself. read what Sarah says، ماذا تقول، اقرأ ماذا تقول، then talk about yourself. هذا النشاط، هذا الاكتيفيتي. read هنا عندنا reading يقوي القراءة عند الطالب، بعدين then talk تحدث، أكيد راح يكون عندنا النشاط الآخر هو speaking. معناه هنا الغاية من هذا النشاط هو أن الطالب يتعلم كيف reading القراءة، وبعدين راح يتعلم أن يحاول يتكلم كلمات بسيطة ولو بسيطة، يتكلم عن نفسه بنفس النمط اللي هي مستخدمته سارة. طبعا هذه سارة، خلينا نشوف شنو سارة ذاكرة ومتناولة. I often نفس اللفظ ماكو مشكلة، often ماكو مشكلة. watch sports with my family and friends. I like football best. I sometimes get very excited. I jump up and down
with my favorite team. Sorry, when my favorite team scores a goal. The last match I watched was very exciting. My favorite team won 4-1. راح نجي نحاول ان نترجم النص. I often watch sports with my family and friends. تقول انا عادة watch أشاهد. أكيد هذا الفعل watch معناه يشاهد. هذا الفعل فعل قياسي يعني بالماضي نخلي له ايدي. Sports with my family and friends مع عائلتي وأصدقائي. I like football best يعني تقول أنا أكثر شيء أو أرغب أو أحبه هو كرة القدم football. I sometimes بعض الأحيان بعض الأوقات get very excited أصبح أو أكون متشوقا. I jump up تقفز إلى الأعلى تقول أنا أقفز إلى الأعلى and down وإلى الأسفل when my favorite team عندما فريق المفضل scores a goal يحرز هدف. هاي scores a goal وكيك a ball لأن إذا ذكروه المفردات اللي أخذناهن الربط أخذناهن باليونت الثاني بالدرس الأول اليونت الثاني بالدرس الأول. scores a goal يحرز هدف يسجل هدف. وعندنا بالرياضات الأخرى ما نقدر نقول جول مثل رياضة التنس نقول scores a point يحرز نقطة يسجل نقطة. بكرة القدم يسموه جول هدف. لكن بالرياضات الأخرى لا هنا نخلي كلمة point نقطة. نكمل. The last match المباراة الأخيرة I watch إذا تشوفون هذا الفعل هنا نضفنا له إيدي هنا قلنا هذا الفعل قياسي بالماضي راح ياخذ إيدي. I watch تقول المباراة الأخيرة اللي شاهدتها آخر مباراة شاهدتها صار بالماضي. was كان إذا تلاحظون هنا فعل الكينونة was كان. very exciting المباراة الأخيرة اللي شاهدتها كانت مشوقة جدا. my favorite team فريقي المفضل won 4-1 فريق المفضل ربح 4 والفريق الآخر كان نقطة عنده 1. listen to the 3 conversation هنا عندنا هذا listening احنا ما يعني listening ما نتطرق له بهذا الشرح مالتنا. هذا بالنسبة إلى هسه احنا شنو اللي صاعدنا reading. يجي الطالب يحاول أن يتكلم يحاول أن يقوي اللغة الإنجليزية اللي عنده هنا. then talk about yourself يحاول أن يتكلم عن الرياضة المفضلة عنده ويحاول أن يستخدم الكلمات يعني يستعين بالكلمات اللي استخدمتهن سارة. حاول أن يستخدم الكلمات اللي استخدمتهن سارة حتى يقوي عنده السبيكينج. ننتقل للأكتيفيتي بوك. طبعا الأكتيفيتي بوك كتاب النشاط مثل ما تشوفون يونت 5 lesson 1 يونت 5 lesson 1. listen to the 3 conversation هذا أيضا listening مثل ما تشوفون هذا التيبل هذا الجدول. هنا عندنا التيم الفريق سكور نتيجة والتيم هذا الفريق الآخر برازيل إنديا يوفنتوس AC ميلان مانشستر يونايتد أرسنال. هنا راح نكون نسمع هذا الصوتي بعدين راح نعرف النتيجة هنا نسجل النتيجة. مو مهم هذا الليسننج نحاول أن نغطي المادة اللي هي تكون مهمة أكثر من الليسننج. ننتقل للتمرين بي. بالمناسبة شباب التمرين بي هو مراجعة للماضي البسيط اللي موجود بالوحدة الثانية بمادة الفصل الأول أخذنا الباست سمبل. هذا التمرين هو مراجعة للباست سمبل الماضي البسيط بصيغة الكويشن بصيغة السؤال بالإضافة إلى صيغة النفي مثل تشوفون هذا التمرين هنا التمرين موجود كامل. هذا عندنا التمرين جيد. watching هذا الدرس هو مراجعة للماضي البسيط صيغة الاستفهام بالإضافة إلى صيغة النفي لأن هنا عندنا نفي
Lesson 1, exercise A, page 59. Complete the conversation. You can use the same word more than. بإمكانك أن تستخدم، يقول أكمل المحادثة. بإمكانك you can use the same word more than once، أكثر من مرة. هنا شباب راح نيجي هنا نشوف مثلا عندنا last night. last night هي تستخدم مع الماضي البسيط، تستخدم مع الماضي البسيط، فأكيد الفعل المساعد الوحيد اللي يستخدم مع الزمن الماضي هو الديد. الفعل المساعد الوحيد اللي يستخدم مع الزمن الماضي هو الديد، لأنه الجملة بصيغة السؤال وعرفناها لأنه بيها كلمة last night. هاي last night معناها الليلة الماضية، وهذا ظرف زمان يستخدم مع الماضي البسيط. هنا بالفراغ استخدمنا did. بالإضافة إلى no I didn't. What did you do? I watched Liverpool on television. Who did they play? Everton. هذا فريق آخر. Did they win? هل ربحوا؟ No they didn't. لا لم يربحوا. They lost معناها خسروا المباراة. What was the score? ماذا كانت النتيجة؟ It was 2-1 Everton. It was 2 يعني فريق ايفرتون هو اللي هذا كله. المهم اللي بي هنا الملاحظة، قد يرد هذا التمرين في سؤال جرامر قواعد بالصيغة التالية. لاحظ you go out last night. هنا عندنا فراغ you go out last night. الاختيارات where are or did. طبعا إذا نيجي هنا عندنا هذا الوير للماضي للجمع، الار للمضارع الجمع، والديد ايضا للماضي الجمع. الفرق بين الديد والوير انه ما دام اني عندي هنا فعل الجو، ما دام عندي فعل جو فاكيد السؤال لازم يكون بالديد، السؤال لازم يكون بالديد. راح يصير did you go out last night. طيب شلون عرفتها ماضي؟ عرفتها لان عندي كلمة last night، عندي كلمة last night. ننتقل للجملة الأخرى. What's the score؟ النتيجة. Did the score؟ Was the score؟ أو were the score؟ اتفقنا أنه أنا أسأل بالديد عندما يكون عندي فعل بالجملة، عندما تكون الجملة فعلية. بس ما دام الجملة غير فعلية، يعني هنا إذا أجي للجملة هاي what ماذا the score، هذا اسم أكيد لأنه سابقة للتعريف النتيجة. طيب أنا ما عندي جملة فعلية، إذا ما أستخدم الديد. يبقى عندي مين؟ يبقى عندي الواز والوير، هذين الاثنين الماضي. الواز والوير أكيد هنا اثنين ماضي. طيب شنو اللي استخدمه؟ أجل الواز تجي إذا تسبق الاسم المفرد، والوير تريد اسم جمع. أوكي طيب أنا عندي هنا اسم مفرد the score ما بيها اسم جمع، أكيد راح أختار الاختيار الصحيح هو الواز. إذا الاختيار الصحيح هنا يكون عندي was، وهنا الاختيار الصحيح يكون عندي did. هذا شباب بالنسبة لليونت 5 اللسن 1، وإن شاء الله راح نغطي مثل ما اتفقنا بكل فيديو راح يكون عندنا نشرح درس. إن شاء الله بالمحاضرة القادمة راح نشرح اللسن 2 اللي يتكلم عن النواة الرمزية. lesson 2 راح يكون فيديو آخر إن شاء الله، وهكذا تباعا. كل درس راح يكون فيديو مخصص حتى ما يكون حجم الفيديو ما يكون كبير، ويعني حتى براحتكم أيضا تقدرون أن تفصلون كل درس عن الآخر.